زعفران، تركات صالح. اوه ما يكتب القلم بعد، صبرني شوية. هي تركة صالح، طماط، بصل، ملفوف، مسمار. شو حق المسمار؟ شو تضربون بعد في الإداء؟ ها مسمار مال الاكل ان شاء الله. مسمار، يلا. ايه مكتوب، كله مكتوب. يلا مع السلامة، تمام. حشا ما من مسؤول مستودع، بقاله مستوي. يا اخوي شوف لك تحطم انت. يا اخوي مقعدني ساعة حق طلبات البيت، ما يستوي الكلام. ذكرتني بالبيت، صبر شوية. عقب الستة كم؟ انا اعرف بيتك كم؟ الو، ها خالتي شحوالك؟ شو بغيتي؟ حق دريولكم. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. يلا تمنى. يا ابوي خلصنا، قصصت ابنة تراك. يا اخوي ما تشوفني انا مشغول. انت ما مشغول، انت رابط راسك بدون وياك، رابش عمرك في 60 شغله. وي الدنيا بدون ربشه، لا طعم ولا مزه مثل ما يقولون. ربشه هنا وربشه هناك، طعميه هنا وفول هناك مثل ما يقولون. انتوا روحكم لا ربشين عمركم. ارتبش ابوي على راحتك، بس الذوق خلصنا. هالورقه هذا بالانجليزي مكتوب. هم عاطيني كذا. هم عاطيني كذا. ما عندك جوجل؟ وش دخل جوجل الحين؟ ان شاء الله ان شاء الله. انت ليش ما يحط لي صورة طماط كبير فوق دكان حتى نفرات يعرف انت تبيع خضرة؟ ما يريد ما يريد. لازم يريد. انت ما تشوف هذا صيدلي يبيع دواء يحط هذا ثعبان، ليش انت ما يحطي صورة كبيرة مال طماط؟ ما يريد طماط، ما يريد ثعبان. ما يريد طماط، ما يريد ثعبان. حد يتعور؟ واحد شلوه ودوه المستشفى. ايه هذاك الغلطان، شوف. أيوة. هذاك شوف سيارته، بوس هاي منه بوس هذه منه، ما يرد البريك دعم. يا طيب يا طيب. نعم اخوي الله يخليك، انا راعي السيارة المدعومه، اباك في خدمة. انت شفت الحادث بعينك؟ هي نعم، هذاك الغلطان دعم الاغراض ودعم الريال ورد ريوس ودعم. كسرنا يا ريال، كسرنا، حالتنا حاله، جزاك الله خير. انا عاد اباك تشهد وياي، اخاف يا اخوي ما يبين المتسبب في الحادث في الخبصه، ترى خبصه استوت. لا ما عليك من الخبصه انت، انا بشهد وياك انه هو الغلطان، رد ريوس رد ريوس دعم. جزاك الله خير جزاك الله خير. الحين بيون الشرطة وابغيك تخبرهم بهالسالفه مثل ما قلت. انت سيارتك وين؟ انا هاي سيارتي هاي. يعني اسير الحين؟ لا لا اخوي، الحين بيون الشرطة ما بيدخل الحين كسرنا. يا اخوي انت عندك ساعة؟ لا يا اخوي انا ما البس ساعة. انا بعد ما عندي ساعة، معناته تاخرت يا اخوي. انا عندي موعد في العيادة وبودي لها، بارك الله فيك. زين ما علي يا اخوي، يتحمل، الحين بيوصلون ما يتاخرون، الحين الدورية. زين ايش حقيت طالعنا صدق؟ هذا هو سبب المشاكل، هل اللي كسرني انا؟ هذا هو. معناته هو الغلطان، الله يسلمك يوم رد ريوس. الحين قول لهم، قول لهم ايه. هو الغلطان. زين هناك هناك. سموحة يا جماعة، عاد تأخرت عليكم شوي، تفضلوا. يلا عين أنا بترخص. لا يا أخوي لازم تحضر ويانا. ليش؟ هو الشاهد؟ اي نعم هو الشاهد. خلاص دام أنت شاهد لازم تثبت أقوالك. يا أخوي بصير أنا بودي أبوي يتحيم. الله يهديك، كمل معروفك بارك الله فيك، ما بنتأخر 5 دقائق بس وبتروح، جزاك الله خير. تفضلوا تفضل. تفضل تفضل. لا اسمح لي، هو بعد غلطان. لحظة يا جماعة لحظة. أول شيء عندكم تضارب في الأقوال، ثاني شيء عندكم طرف ثالث مصاب، جايز أن نحولكم إلى المحكمة إذا ما تفاهمتوا. محكمة حول. زين قبل لا تحاولون اعطوني البطاقة مالي، بترخص أنا أبغي. لحظة لحظة، بس اعطيك اشعار موعد. اشعار شو معنى؟ اشعار موعد، يمكن يحتاجونك عندنا هنا في المركز او في المحكمة. يا جماعة الخير، أنا عندي طماط داخل السيارة بخيس، وبديارتنا يصيرون يوسمونا، خلصوني. يا اخي انت شاهد شاهد، وبعدين نحن ثبتنا اقوالك. يا اخوي الله يهديك، وتودي يوسمون ما يوسمون، انا بقول المستشفيات في البلاد، بعدين تكمل معروفك بارك الله فيك. انت اللي شاهد شاهد، هي انا المتضرر واللي تعبان وهالكان شو اقول؟ استلم الموعد بارك الله فيك. انت ايش حق تطالعني؟ وانت شو يخصك في الحادث؟ انا الله يسلمك، يوم سمعت ضربة ال brake صديت وشفتهم. يعني حالك من حال الناس، شوف اللي جابوه وتوكل، لازم تشهد. يعني انا قلت يمكن التخطيط يطلع فيه شيء، ولا ضربة ال brake مثل ما تنشاف ما بيشوفونها عدل، يعني خدمة. يعني الحين انت بتخطط احسن عن الشرطة؟ الله يسلمش، اللي يشوف مو مثل اللي يسمع. ايه زين زين. انزين سير هات لنا عشاء، انا ما طبخت اليوم. بعد ما طبختي؟ يعني ما طبختي لا تغديت والحين ما بتعشى، شو السالفة جوعان انا؟ كنت اتريا الشاهد يصير يجيب الاغراض. اي والله شاهد ما شاف حاجة زينة تلفزيون. قوم سير هات لنا عشاء. انا غلبان. تفضل. دام فضلك. هات طماط. الطماط. يا القرطاسيات اللي طلبتهم. تفضل. زين زين قرطاسيات. صح. وش بعد؟ ها. بتوقع. ها. بتوقع يا سيدي. ها بارك. طيب وقع. قلم. باك طيب باك طيب. ان شاء الله ان شاء الله. باك ربر تليفونك. صور. بستلم الاقلام تراني باكر. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. لا لا لا. الو مرحبا اخوي، منو؟ النيابة؟ خير؟ ها الحادث متى؟ ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. يا هي ورطة. السلام يا اخوي احمد، اقول لك انا الله يسلمك باكر ابغى اجازه. ايه يعني كذا ساعة ساعتين ثلاث بالكثير. مشكور اخوي، مشكور، شكرا، مع السلامة. مشكور مشكور يا اخوي، ما قصرت، جزاك الله الف خير. واجب يا اخوي واجب، وانت يا اخوي سامحني، ترى الحق حق. شقد طلع يجي؟ كان الا زعلان. زعلان، هو زعلان، زعلان من شهادتك لانك شهدت وياي. يا اخوي شوف، الله يسامح تريجي ووافقه ان شاء الله، بس يا اخوي عاد انا بترخص. زين ما عليك، قدامك الرحمن، بس عاد انت قبل ما تصير خدت الشعار موعد؟ شو موعده؟ يا اخوي ترى يمكن يحتاجوا لك باكر ولا ورا باكر، لازم. يا اخوي انا مشغول بارك الله فيك، ما في حق السير والييه. ما عليه، له دقيقتين عند الكونتر، ما يطول، دقيقتين بيعطونك هذا الاشعار. ان شاء الله ان شاء الله. ايه يلا سير وياك. يلا. حيا. مصبح. مرحبا اخوي يوسف. خير، اشوفك النيابة ما شاء الله. انا عندي الله يعينك، الدنيا هاي تراها ما تخلى من مشاكل. مو انا، هذا واحد. واحد؟ اي اكيد واحد من عيالك مبهذلنا وجابنك هني. يا اخوي انت فاهم الموضوع غلط. اي غلط، اي غلط، اقول لك الله يستر عليك، انت توكل بس، توكل توكل. شاهد، انا شاهد يشهد. اي شاهد، اقول لك اي شاهد، صدقني لو توكل توكل انت. انا شاهد شاهد. كنا شاهد، حتى انت راني بعد شاهد، الله يهديك، اقول لك الله يستر عليك، تبي توكل توكل احسن لك. ايش لك انت؟ هيا ايش لك سوالف هذه، الله يهديك، توكل توكل. يا ربي يا ربي، افتضحت يا سلام، افتضحت. شو بنات كأنك عيوز ماكلين عشاها. والله لما ماكلين عشاها ومخلين غداها كان احسن. ما يفرقون في المحكمة بين الجاتل والشاهد. حد قال لك اشهد؟ انا عاد قبل اشهدك ولا اساعده. الحين من يومين مركز الشرطة، واليوم النيابة، وباكر الله يستر. لا خلاص توقعت، وقال احتمال انهم يزقروني. بعد ما يذكرونك؟ الا بسألك، انت بذمتك شفت الحادث؟ هي شفته بذني. يعني ما شفته؟ شفته بقلبي، شو اسوي؟ وحين غمضني الريان، شفته متضرر، شو تبغين اسوي؟ قلت بساعده. اقول لك هذا الاقلام. نعم. وهذا الحبر. نعم. وهذا الملفات. نعم. وهذا الطماط. طماط؟ الغرش مال الحبر. ايه يا بقول غرش مال الحبر، قلت مربوش يا اخوي. اخوي مربوش رابش بعمرك، رد على تليفونك، الظاهر الديانة هذيلا. طال عمرك انا ريال مهم، مو بسيط. ما بسيط؟ رد عليهم زين. برجع عليهم انستغرام ولا ماستر ستور؟ شو اسمه؟ ما انستغرام ولا واتساب؟ وش لك في الامور؟ وش لك؟ بنده وفكنا منه. زدت شخصك يا اخوي. السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شو اتصل بك ما ترد يا مصبع، ما يصير يا اخوي. ان شاء الله. مهم ها؟ نعم. اقول لك خلصنا انت ان شاء الله، ولا باجي الموضوع كم تمر علينا ولا ورا باكر بسوي لك تليفون انا. زين. حياك الله. قال مهم قال. دوك ما اخذت الورقة؟ ما ابغى. يلا. ما اخذت الورقة. صبح ما يصير يا اخوي، انا ابو هذا قسم التبليغ يدورونك، اتصل بك انا ما ترد، محتاجينك يا اخوي، لازم تجي. يا اخوي انا مشغول يا جاسم، بارك الله فيك، مشغول. انا مو بجاسم يا صبح، انا راشد. راشد والله يا اخي مشغول، وبعدين ابوي الله يهديك ميهود، ما اقدر يا اخوي اطلع من البيت، ما اقدر اسير، ما اقدر اتحرك. يا اخي تعال، ابوك ولا الوالدة الله يحفظهم لك، بس اسمع، المتسبب في الحادث حط محامي، والمحامي طالب الشاهد، يقول عنده مستجدات، لازم انت بارك الله فيك. يا هي بشرت بشنا وسالفة، وين اجيك زين؟ بالمحكمة، المحكمة يا مصبح، انت الشاهد، انت المخلص، الله يهديك، لا تنسى الله يخليك، الجلسة تاريخ 20، لا تنسى تاريخ 20، 20، 20 من هالشهر. هي 20 يعني. هي 20، عرفتها هي؟ بترياك ها؟ okay. لا تنسى؟ لا لا لا. يلا، في امان الله. الو استاذ احمد، الله يسلمك، بغيت اجازه اضطراريه تاريخ 20. ايش حق اجازه؟ شو بتسوي فيها؟ انت من كم يوم طالع اجازه اضطراريه. قدم على اجازه سنوية وريحنا. ادري والله اني ادري، شغله ضرورية الله يخليك يعني. احسن، مشكور اخوي احمد، مشكور. يلا يلا. صبح صبح صبح، بلاك يا اخوي متلثم، صبح. ها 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 ها، وخيب تخيب مصبح، شو؟ شوي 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 شوي، الله يهديك، بلاك يا اخوي، هدي اعصابك، بلاك. ما تمت لي اعصاب، هذا المحامي نشف ريجي من كثر ما يرمس، شو تبغي؟ زين ما عليه، ما عليه يا مصبح يا اخوي، هذه خدمة انسانيه في زمن لا انسانيه، بارك الله فيك. خدمنا وتعبنا ما قصرنا، شو نسوي؟ ما عليه ما عليه، هدي اعصابك، اسمع اباك تمر. ما بمر، ما بمر على حد، ولا بسمع كلام حد، ولا بسوي. الله ياخذ هذاك البريك اللي سمعته، بنصرف بنصرف. صبح صبح. ها سلامة، ما قدرت ارد، كنت في قاعة المحكمة. ايه شو اللي يخليني اكذب يا بنت الحلال؟ بعدنا ما خلصنا. ايه شو اللي يخليني الف وادور بارك الله فيك؟ شو؟ الو الو، يعني شاكه فيي؟ هي والله لو عرفت انك تلعب بذيلك لخليك تداوم في المحاكم ليل نهار. انا مشغول سالفة الحادث الدعمه. عيل اتصل بك بالساعة والساعتين وما ترد. في المحكمة، في قاعة المحكمة، وإذا رن التليفون وتأذوا بيسجنوني بيحبسوني. كلبتشه. والتليفون الدوام ليش ما ترد عليه؟ ترى جالس أنا ويا المدير كنا أقنعه أسير المحكمة. أدري إنك في المحكمة، بس أنت شيء تحت راسك، ولا إنك معرس ولا تبى تعرس. يا هي سالفة، نحن فوادي وهادي فوادي. هي أنتوا الريايل تدورون الشردة، وقلت بشهد في السالفة وبنشغل فيها، وفرصه اطلع من البيت على كيفي. بس انا اقول لك مش بوزك احسن. سلامه سموت بوزي لا اكل شيء ولا شيء. الله ياخذ هذاك البريك اللي سمعته. صبح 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 صبح، وقف يا ريال. وين انت؟ وينك بارك الله فيك؟ انت ما تخيل ما تستحي لاحقني من البيت يا ريال. انا تعبت من هالسالفه والله تعبت. زين شو اسوي؟ الموضوع وصل مرحلة صعبة، انا مصيري في يديك يا مصبح. شو مصيرك في دهي؟ انا يا ريال سويت اللي علي، ما يسوى علي هذاك البريك، الله ياخذ هذاك البريك اللي سمعته. زين صبر لحظة لحظة. مصبح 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 دخيلك، انت لازم تحضر، انت الشاهد لازم تي، لازم تحضر. بحضر ان شاء الله، بحضر الحين بس الدوام، بحضر ان شاء الله. الله ياخذ هذاك البريك يا ابوك اللي سمعته، ما يسوى علي. زين بتي ها؟ بيي بترياك تراني. بيي لا تنسى لا تنسى، لازم تي. اترياك مصبح، بترياك. عندك مشاكل، عندك ظروف، فنش ولا تقاعد وجلس ببيتكم. اخر مرة استاذ احمد. تفضل على مكتبك. اخر مرة استاذ احمد. شو انت ما تفهم؟ قلنا لك تفضل على مكتبك. ها بشر ترى خيه. ايه تبن ولفت النظر. افا الله ياخذ هذاك البريك اللي سمعته. يا مصبح يا مصبح. نعم استاذ احمد. مر المحكمة يبونك ضروري، ترى مندوب المحكمة اتصل فيني. ان شاء الله استاذ احمد. افا محكمة؟ ليش محكمة؟ الله يعينك على المحكمة. ايه انت محكمة بتلحنها وبتغنيها حتى تكون رجال مهم ومهم. الو. نعم. لا ما بياي. كيفي؟ لا بشهد ولا بكمل الشهادة. خلاص يا أخوي أنا ما شفت الحادث وما بستلم موعد الجلسة. يعني الحين هو يستأنف وأنا أتغربل؟ قسم التبليغ حاولوا يوصلوا لك بكل الطرق. تليفوناتك ما ترد عليهم، صاروا لك الشغل ما لقوك، وصلوك لين البيت بعد ما حد. آخر شيء حطوا لك تبليغ بالحضور لصقوه على الباب. عاد يا مصبح أنا الحين ماشي قدامي غير الحل الأخير، اسمح لي. شو؟ القوة الجبرية؟ من وين هذه بعد؟ يقولون عليه شيكات في البنك. لا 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 لا، يمكن مسوي محفظة وهمية ونصب على الناس اللي حوله. لا يا ريال، يقولون ماخذ بيزات بشكارته كان سفرها. بالله عليك هذا الحرامي، هذا وصل حرامي. هذا شوف وصل. شو عندكم متجمعين هنا؟ سيلمة هذه يلا يلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شو لا حول ولا قوة إلا بالله؟ يلا يا ابوي شو تسوي؟ انا شاهد يلا يلا كل واحد على بيته. يلا كل واحد على بيته. صعبت علينا قبل. يلا مصبح شو تبغين؟ ترى راسي عورني. احط لك غدا؟ ما ابغي غدا ولا ابغي حد يرمسني. مصبح مصبح ستي، شوفي منو عند الباب. مصبح مصبح، اهلك يبونك برا عند الباب. ما ابغى اشوف حد ولا ابغى حد يشوفني. قالوا ان ما طلعت هم بيون يطلعونك. شو؟ صبح صبح، الله يهديك. شو تبغي يا اخوي؟ فضحيتني لو ميتني قدام الناس، شو تبغي؟ اذا غصبا علي يا اخوي، انت عنيد راسك يابس. يا اخوي هذاك محط لي محامي وانتم لاحقني من المكتب الى البيت ويابني بالقوة الجبرية. ليش تتشكى؟ ما بنت الشاهد؟ يا اخوي لا ذبحتوني، اذيتوني، طفرتوني. دواك الله على الظالم. يا اخوي شو حقك تدعيني؟ شو حقه؟ اسال عمرك. صبر شوية. اقول لك اخوي المحامي، انا ابغيك في كلمة راس. اي قول تفضل. انت مفضوح يا اخوي، خلنا بنسير انا كلام. رايك؟ اقول اخوي المحامي، انتم يعني ما عندكم مثلا حل عن هالتبهذيل وصار وياي من المحاكم والبيت والمحاكم؟ يعني شو يعني؟ يعني مثل ما شاء الله عليكم انتم حلوج. نعم. يعني قصدي ماشي عندكم حلول سلمية مثلا بعيد عن الفضايح. ايه لا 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 بي، وعندك الحل. انا؟ ايه اتواعد وياهم في مكان وعرض عليهم الصلح، ان شاء الله الامور طيبة. زي انا شخصني؟ تراك انت الشاهد. الله ياخذ هذاك اليوم اللي سمعت فيه البريك. نعم. اقول يعني شهرك وهداية الله. ايه ايه. ما شاء الله ما شاء الله، زالت لنا بركة. يا مرحبا فيكم يا مرحبا فيكم. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. مصبح. نعم. الجماعة يبغون يسمعون السالفة علشان يحكمون بالصلح. تفضل. شو سالفة بعد؟ شو تبغوني اقول؟ صالحوا، كل واحد صالح ويا الثاني. شو؟ ما بيرمس؟ خلوا علي انا. خلوا علي انا. خلوا علي انا. ان شاء الله برمس برمس. زرمس قول. انا يا جماعة ساير بشتري خضرة عند الخضار، وهذا الطيب كان واقف شوية تاير على الشارع، وهذا الطيب يا مسرع غصبا عليه غصبا عليه. انا كنت بسرع يا العمي؟ يعني انا اللي كنت واقف بالغلط؟ مصبح قول، تكلم، رد عليه. قول تكلم. تكلم يا مصبح. يا جماعة الخير انا ما اعرف شو اللي استوى بالضبط، لان الوقت اغبار وغيم ومطر والشمس، ما اعرف شو استوى. شو هالكلام هذا؟ اخبار وغيم واخبار عن الكذب. ترى انا كنت واقف وياك يا مصبح. بس يا مصبح بس قول لي عندك. وابوي يا جماعة الخير تبغون الصدق؟ أنا ما شفت شيء، أنا ما سمعت بس إلا ضربة ال brake، الله ياخذ هذاك ال brake اللي سمعته. شو الرقصة هذه؟ سمعتوا يا جماعة الخير؟ ما شاف الحادث، ما شاف، يعني هذا الغلطان. أنا غلطان؟ صدق إنك ما تستحي ولا تخيل على وجهك، صدق إنك جليل عيال. لا والله أنت الغلطان وما تستحي، وبتعوض الريال اللي تعور، أنت الغلطان. أنا غلطان؟ نعم أنت اللي جاي وهذه ما مصبح، منو اللي بدأ بالضرب؟ يا اخوي مصبح قل لي منو اللي تسبب بالمشكلة؟ هذا انا ابوك خاف الله، انت عمي، انت ما تشوف، انا ابوك ما شفت ايش قايل مد ايديه، كسر فجي، طر براطمي، كسرني هو اللي وياه، ما شفته؟ يا ليتني كسرته. عائلة مد ايديك على الواحد وتبغى يسكت؟ سمعت حضر الضابط لين الحين بعد لسانه طويل. سمعت. هدوا يا جماعة هدوا. مصبح الحين انت بتشهد على ان راشد اعتدى على خالد؟ اي نعم، راشد ضرب خالد وفي بيتي ومجلسي. عيال كذي معناته بنثبت اقوالك وبنعطيك اشعار موعد. شو اشعاره بارك الله فيك؟ هذا طال عمرك الاشعار، اذا تحولت القضية للمحكمة بنحتاجك هناك للشهادة. بعد؟ زين انا شو خصني؟ ما بالسالفة هاي استوت بيتك وانت الشاهد الوحيد المحايد. يا رجال انا ما بغيت افتك من الحادث، ابتلي بعد بالاضراب، شو الحالة هذه؟ الشاهد يا مصبح جزء من القضية. يا ربي انا ايش لي اوهق عمري؟ الله ياخذ هذاك البريك اللي سمعته. يعني اللي البيت انا استحيت انا ما استحيت. لازم تشهد. انا الله سلمك قلت يعني يمكن في التخطيط ما يشوفون شيء. ترى اللي انا سمعت ضربة البريك وصدق. ممنوع يرن التليفون واذيهم واذا اذيتهم واذا اذيتهم بيحبسوني. شو موعده؟ شو شعاره موعد؟ شعار شو ماله؟ يا جماعة الخير أنا عندي الخضرة في السيارة بتخش. يلا فايز. شو عندك؟ الله ياخذ ان شاء الله مصفع. يا اخي هذه خدمة في زمن لا انسانيه. خدمنا وتعبنا الله شو نسوي؟ شو؟ ما فكني يا اخوي انا مشغول، ما علي، ما في على السير، ما علي على السير. يا ريال له شعار موعد دقيقتين عند الكونتر بيعطونك اياه ما يتاخر. غلطينا ترى في الحوار ما يجنا زين. انا الله يسلمكم صار بشتري خضرة عند الخضرة قبل الخضرة. انا برمس. لا برمس قول. انا الله يسلمكم صار عند الخضار. يلا ارمس قول. يا جماعة الخير أنا ساير بشتري خضرة عند الخضار، وهذا الرجال الطيب واقف، وهذا كان بعد طيب يا ما بشهد ولا اعترف بالشهادة. الدنيا بدون ربشة لا طعم ولا مزية مثل ما يقولون. ربشة هنا وربشة هنا. هنا شو يقول؟ شوف ربشة هنا وربشة هنا. انت ترى ما تقوم. ما في جواب. يا اخوي اذانه تليفونك رد عليهم اكيد طيانه. برد عليهم انستغرام ولا واتساب؟ عدال انستغرام. يا ربي ابوي راشد. نعم. انت الحين روح.